السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة كل ما تتمناو. رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة وكل ما تتمناو لكم ولاسرتكم الكبيرة والصغيرة. اليوم ان شاء الله حبابي وخوتي صحاباتي غادي نقدم معكم واحد الفطائر تيجيو الشكل ديالهم رائع والبنه ما نقولش لكم، يا سلام يا سلام يا سلام. نتمنى من الله تجربوهم وغادي يعجبوكم. غادي ندوزو دابا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت. لا على بركة الله، عندي هنايا غادي ندير كاس ديال الحليب دافي، وغادي ندير معلقه كبيرة ديال الخميره، نتوما خميره حبيبات، وغادي ندير تقريبا واحد نص معلقه صغيرة ديال السكر، وغادي ندير كاس ديال الفينو دقيق الناعم. صافي غادي نخلط هاد المكونات. نخليها تتفاعل شوية في واحد 5 دقائق. هنا تقطع ليا التصوير، سمحوا لي بزاف بزاف. من بعد ما خمرت لي الخميره الاولى زدت عليها كاس ونص ديال الدقيق، وزدت عليها 4 كاس ديال الزيت، يكون وافي على 4 شوية، واحد شوية، المهم 4 ديروا 4 ديال الزيت ومليحه، 4 كاس ديال الزيت وشوية د الملحة، دائما الملح تيبقى على حسب الذوق، ودلكت عليه واحد شوية وغطيتها وعاود درت لها شوية الزيت من الفوق، وانتم شفتوا النتيجة ديالها كي دايرة. شوفوا تبارك الله، شوفوا الفقاعات دايرين. صافي دابا غادي نخرج منها هاد الغازات. تنعتذر على تقطعت لي انا، عند بالي تنصور هو راه ما تنصورش. نتوما قطع العجينة ديالي كرات. نتوما ندور ضروري هنا تتاخذوا العبار ديالكم، واش كبيرة ولا صغيرة، بهاد الطريقة هادي تيعطيكم العبار. انتم هنا دابا غادي نبدا نقرصهم، غادي ندير شوية الزيت، قطرة، هانتوما قطيره د الزيت غير باش ما تلصقش ليا العجينة. هانتوما صافي وغنخليها بحال هكا، بحال هكا غندير ليهم. اللي صايبتها غنحطها في الطاوه. هانتوما بعد ما قرصتهم كاملين درتهم في papier cuisson. هانتوما وعندي هنايا صفار د البيض اللي درت ليه شوية د الخل، القطرات ديال الخل، وغادي ندهن هاد الخبيزات ديالي اولا الكريصات كاملين غندهنو بهاد الطريقة هادي. تنعاود نعتذر البنات على الفيديو ما تيصورش وما تيسحب تيصور، كما قلت لكم نعاود لكم المقادير. ملي درت ديك التخميره الاولى ملي خمرات راني درت كاس ونص ديال الدقيق الفورص، قبيصه د الملحة على حسب الذوق حيت هادو تيكونوا مالحين، و4 كاس ديال الزيت. هادشي اللي درت صافي. وجمعت العجينة، منين جمعتها خليتها في هاد القصريه اولا القصعه، درت لها شوية الزيت من الفوق باش ما تلصقش ليا فيها الميكا، غطيتها بواحد البلاستيكه ودرت ليها المنديل وخليتها شوية تفاعلت شوية بالخميره، وعاد شاركت معكم هادشي. سمحوا لي بزاف والله. هنايا عندي شوية ديال الفرماج الاحمر، اللي عنده موزاريلا يديرو، اللي ما عندوش يدير غير داك غير المثلث. صافي هنايا غادي ندير شوية ديال الفلفله، نتوما فلفله حمراء اولا صفراء ولا خضراء اللي عندكم متوفر، يبقى على حسب الرغبة ديالكم نتوما شنو عندكم وشنو عندكم عاوتاني متوفر. كاين اللي عنده كاع الفلافل. تيبغي يدير غير هكا الحمر، تيجي شوية عاطي المنظر ديالو. ثم غادي ندير الزيتون خضر، هنايا عندي شوية ديال الزعتر، غندير غير واحد شوية من الفوق هانتوما. هاد الفطائر تيجيو بحال الشكل ديال البيتزا. عندي هنايا شوية د الباغو، هذا اختياري، اما حنا درنا الزعتر الله يجعل البركة، ولكن هادو بغيت نديرهم واللي عنده متوفر. هانتوما تنديروهم في الجنيبات اولا في الوسط، تاهما تيعطيو واحد المنظر، تيطيبوا الفطائر تيبانوا زوينين. هنا من بعد ما كملتهم كاملين فينيتهم، راني شعلت الفران نخليه يسخن مزيان بحال غادي نطيب الخبز، وها هما تيخمروا. منين غادي يخمروا غادي ندخلهم الفران وغادي نقص عليهم باش يطيبوا على خاطرهم. انا عندي فران ديال الغاز غادي نشعل عليه من التحت، واللي عنده فران كهربائي يشعل عليهم من الفوق ومن التحت ويخليه حتى يدخل الفران، عاد يدخلوهم الفران. ومن يدخلوهم غادي تنقصوا عليهم. صافي دابا راه خمروا ليا، ها نتوما شفتوا كيولاو. صافي دابا غادي ندخلهم ونطيبهم. دابا طابوا ليا هاد الكريسات، نتوما شفتوا كيفاش تيجيو دايرين ما شاء الله، الله كيفاش تيجيو دايرين والله العظيم تيستحقوا التجربة. نتوما فخفخين وفشفشين ما شاء الله، اللهم بارك. توجدوهم ان شاء الله في هذا الشهر الفضيل بسم الله. هانتوما تقرميشه ومع ديك التفشفيشه يا سلام، تيجيو خبيزات غزالين بالفرماج. وبغيتكم تذوقوا المذاق ديالهم، ما نقولش لكم على مذاق غزال تيجي. هنا.